morning my beautiful people, ça va, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous passez une très très bonne journée et que la matinée comme des amziana. Donc moi de mon côté ça va, alhamdoulilah. Oui, je sais que je dois rester à la maison, mais je suis sortie juste pour être, même pas 30 minutes, juste pour régler un tout petit truc les canadiens à l'assurance, et après je rentre chez moi, les gants, parce qu'en fait il faut se protéger, et vraiment il faut se protéger. Or que ça, les études sont suspendues pour l'instant, mais on n'est pas en vacances. Là, je parle de moi, je parle de tout le monde. Vous n'êtes pas en vacances pour les gens, pour les étudiants, soit en lycée, en collège, même à la faculté, vous n'êtes pas en vacances. خصكم تبقاو في الدار، خصكم تقراو. راه هنا فاش كتخدم اللي كنبقى نهضر عليها ديما لوتو فورماسيون. او مومون اللي بداو يقادوا لكم لي كور ا ديستانس بداو معانا. دونك ديما لي غون الا خرجتوا ما عندكمش vous avez pas accès الماء والصابون، يكون عندكم اكسي الجيل انتيسيبتيك. يا بلوزيور شوز اللي تقدروا ديروا، ايفيتيو هذاك السلام تاعنا de vous développer. زيدوا شويه في لو ديكسيونير ديالكم، زيدوا شويه في votre bagage linguistique au moins. شحال من حاجه اللي تقدروا ديروا في الدار باش ديفلوبي votre personnalité, votre caractère, votre savoir, etc. Mais dans tous les cas خصنا دونك خصنا نبقاو في الدار، سي جوست بور نو بروتيجي، باش اننا نحميو راسنا ونحميو العائلات ديالنا ونحميو لونطوراج ديالنا، الناس اللي كنبغيو والناس اللي باغيينهم يبقاو. ايفيتي دو توشي العينين، النيف، الفم، هادو خصهم يوليو عندنا فريمون شي حاجه اللي انترديت، ما خصناش نقيسوهم كاع كوا كو سوا. تندخل للدار ونغسل ايدي مزيان بوندون 1 مينوت او موان، واحد الدقيقه، وانا واحد البوتي بحال هكا سبون سبراي، وبديت كنرش بها الارض، الحوايج هادوك ديال هادوك لي بريز ديال الضو باش كنشعلوا الضو، باش كنطفيو لي بواني ديال الباب، بوسان مع الناس، واخا يكونوا فو بارون، واخا يكونوا الناس عزاز عليكم، تشرحوا لهم باسكو بلي لا سيتوياسيون الي ان تي بو كريتيك. راه ماشي ما كنحترموكمش ولا ما بقيناش كنبغيوكم، راه سي جوست بور كو حنا نحمي. كنغسل في كاع لي كوتي، راه كاينين بلوزيور فيديو sur Instagram, sur Facebook, sur YouTube اللي كيبينوا لكم لا مانيير اي لا بون ميثود باش اننا نغسلوا ايدينا باش نقتلوا الميكروب من كاع لي كوتي. انا ايير شنو درت؟ في نوع ديال الخل، ما لقيتوش الخل الابيض في لي سوبر مارشي، خذوا الخل الاخر هذاك الصفر ومسحوا به الباب كامل، مسحوا به لي بواني ايدو. مي ايسيو انكم فريمون تمسحوا بدي هذا ماشي دي شيفون، مي دي بابي ابسوربون ولا شي حاجه، ولا كم سا غادي ديزانفيكتيو او موان الدار، سورتو لي بواني ديال الباب ديال برا، حقاش اللي كيجي من برا طالع كيحل الباب كيعاود يسدو هذاك البواني ديال الباب، خاصكم فريمون ديزانفيكتيو. الا ما كانش عندكم اكسي للكل، الخل الابيض اي دار، انني جففت الدار ياك جففتها كامله بجافيل اي سانيكرو بيان سور. اي ابري شنو درت؟ تقدروا تزيدوا مع، انا نسيت ما زدتش مع الخل، مي شنو درت؟ خديت الكول، عندي الكول وانا نديرها في دي بتي، عاوتاني شعلتي الضوء، ها هو عاوتاني الميكروب رجع لك ليديك. دونك فريمون بور لي مامون، بور لي فام دو فوايي اللي كان البنات اللي كان ما قدروش والديكم ولا ما عندهمش هاد لا كونيسونس ديال هاد الحاجه، كو سا حاولوا ما تبقاوش تدخلوا بصبابطكم حتى لوسط الدار، حاولوا ان صبابطكم تحيدوهم في الباب وتحطوهم في البلاصه ديالهم، حقاش فريمون الصبابط كنعفطوا على كل شيء، بنادم يكراش ديسي دو لا اي كام لينكس ولا دي بابي جينيك ولا كوا كو سوا، باش كومسا تلوحوهم في لا بوبيل. دونك فريمون تري سي تري نيسيسير، حقاش ها انت الميكروب كيدور في الدار، وها انت مشيتي غسلتي يديك وغسلتي يديك. زعمي جو سوي ديزولي حقاش طولت عليكم لي ستوري، مي ضروري انني ندير هاد لي ستوري او موان جو مو سون ريسبونسابل فيزافي دو ما كوميونيتي. الناس الا قدروا الميساج يوصل غير 5 الناس و ايزون بو بارطاجي لي ستوري ديالي باش كاع الناس يعرفوا شنو نبداو نعفطوا في الارض ايتو. الارض ما نقياش، فيها بزاف ديال لي ميكروب، ماشي غير جوست بوغ اننا نحميو راسنا من كورونا، مي من بزاف ديال لي فيروس اللي كيدوروا، جوست باسكو الناس كيبقى غادي في الزنقه يكومونس ا كراشي. دونك وانت كتجي كتعفط على داكشي وكتدخلوا للدار. دونك دو بريفيرونس ان صبابطكم اون فوا من الباب ديال الدار تحيدوهم وتدخلوا حفيانين كاع للدار وتحطوهم في بلاصتهم، عاد تلبسوا لي بونطوفل ديالكم ولا لي صندال ديالكم اللي كدوروا بهم في الدار. سا سي تري قليله. الا مشات شد فينا المرض الله يسر on est foutu. Donc vraiment faites attention à vous. Pour les gens qui ont des maladies chroniques,
كيف ما كانوا السكر، فقر الدم اللي كان كاع لي مالادي كرونيك، الكواتر كاع الناس اللي عندهم دي مالادي كرونيك كيف ما كانوا يردوا فريمون البال لراسهم. جوست بور فينير هاد لي ستوري، انه كاين ما تستسقوش بهذا المرض. انا كيف ما قلت لكم بور لي جون qui ont des maladies chroniques comme moi, faites attention et je souligne sur le mot faites attention حقاش ما عندناش المناعه لي مامون سيل فو بلي ما تعطيوش لي بالون لولادكم ويقولوا لهم خرجوا لعبوا مع ولاد الدرب قدام الباب. نو، راه الدراري الصغار راهم لي بلوز اكسبوزي لهاد لو فيروس حقاش ما عارفينش مساكن. نتوما تكونوا ريسبونسابل، ديروا لهم دي بروغرام الدار، يقراو، يديروا لا بانتور، يتفرجوا شويه، يقراو دي رومون من هنا، يديفلوبيو لوغ ديكسيونير كل نهار يتعلموا 3 4 ديال لي مو. سي دي بيتي زانفون ما عارفينش، كيلعبوا، كيقيسوا اي حاجه، كيقيسوا عينيهم، كيقيسوا نيفهم، كيقيسوا فمهم، ما عارفينش. ils sont pas vraiment très sensibilisés vis-à-vis de هذا المرض هذا. mais ce que je vous dis c'est que au moins داد في فرونسي في لونجلي لا ماجوريتي ديال لي مامون الحمد لله اودجوردي سون ايدوكي، كلشي قاري، كلشي فاهم، كلشي واعي. دونك او موان حاولوا انكم نتوما ديروا الخدمه ديال الاستاذ في الدار. اي بان فوالا هادشي اللي كاين. اي اوتر شوز بور الناس اللي خدامين، ايفيتيو انكم تبقاو تسلموا على صحابكم في الخدمه، ايفيتيو دو توشي لي سورفاس ديال واحد اخر، بيرو اخر وديال شي واحد اخر، ولا الا كانت خدمتكم كتطلب على انكم تقيسوا